هلا والله شباب، شلون صحتكم؟ شو اموركم؟ رجعت البوبجي مع اي سعود. هذا ثاني واحد. فراح نطب لكم على ID او هذا. Okay، هذا حساب سعود. Okay، هذا يعني شباب اذا تريدون هذا ID، اذا مثلا محتاجين انه شيء، انه تريدون تلعبون مع هذا ال ID، اكتبوه ودزوا له شعبيات. اما شيء هذا فؤاد اخوي وذاك سعود. فان شباب هذا سكنات فؤاد، هذا ال ID. شباب، اليوم قلنا وسعود قال لي تنصور ماينكرافت، قلت له لا، قمنا نصور بوبجي، بس ما اعرف تريدون ماينكرافت اما بوبجي اما اثنينهن، كيفكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات وخلينا ندخل game. الو سعود. طبعا جبنا هدية لكم، هي الهدية اليوم راح الو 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 سعود. ممكن بس. هاي يحب المتابعين. عماد. تسمعني؟ اسمع بس عماد. عماد دحين تقول شغلة للمتابعين. ها. شباب، طبعا آسفين على السحبة لأن مرضنا شوية ورجعت، لهذا تشوفون صوتي متغير. Okay. شباب، إنه دح قبل، شباب، اليوم راح ننزل أربع حلقات لكم هدية، هذه هدية، أربع حلقات، حلقتين بوبجي وحلقتين ماينكرافت. يلا يلا، خلينا ندخل. يلا خلينا نبدأ وادخل game. يلا، هلا هلا بالحبايب. هلا والله. شباب، دخلنا game. هلا والله فؤاد، فؤاد، ليه جاي؟ ليه جاي؟ شلونكم فؤاد؟ ابو اسف اسف، تاك الشباب، رجعنا دخلنا game. هلا والله. اسمعوني ولد ولد، فؤاد فؤاد، تعال، ليه جاي فؤاد؟ شباب، دخلنا شباب، ان شاء الله نفوز. وين وين وين؟ اذا تقول. يلا يلا، خلينا. وفى. انا نازل لك. يلا. طبعا. 25، اوه، شو هذا العالم؟ رقم 3 وين ننزل؟ وين؟ راح انزل. لا لا، انا كنت نازل. وافق. انا وافق، انت وافق، بس وافق، بس انت راح تنزل. يلا دز دز دز، يلا يلا، كله واحد. وين ننزل والله؟ كيفك؟ بس مكان زين حتى نحط. زين، او يلا، اي مكان اي مكان، يلا. بس انا راح اسكر المايك. هذا اول game لنا ترى سعود. Let's go. يعني نلعب بيه. وين جوانا اليقظ؟ يلا يلا، اليقظ هم بي loot، نريد ال loot عود نروح للحاويات. يلا ولد، يلا. يلا يلا يلا، بسرعة. Oh my God، خلينا نحضر، يلا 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 يلا، بسرعة. I got supplies. انا اروح ذيك. هذا من ابو الرمانة؟ لا يا ولد. كيف فؤاد مالتي؟ قلت لا حد يفجر احد، يلا العبوا كلكم اخوة. سكوت. Oh my god. يلا ولد يلا. Form up on me. I got supplies. يلا يلا. امسح لك شيء ما تحبه. شو هذا؟ شو هذا؟ Oh my god. يلا يلا. هاي جنطة ثلاثة. أو خذ خذ ثلاثة. ناجح هذا وين نازل ناجح؟ رقم 1. ما دام جايبك scope 4. عندي بس محتاج M4 أنا. عندي M4 بس. عندي الثانية بس إذا ألقي ألقي. هذا M7. ما كان 4. يلا يلا معي ولد. خلينا نروح ليه قاعد للسينما. بس لو عندنا سيارة كان رحنا للحياة من البداية. لا والله بعيدة بالطيارة ما نقدر نوصل بسيارة، نوصل بس بالطيارة ما نوصل. أكيد أحد قليلة بالحياة. هاي يعني السيارة بس ألوت يعني ما جاخذكم. أوف أوف أوف. هاي الجنطة 3 عندي. لا هو عندي. أخذت أنت؟ نو ما أخذت كل شيء بس لوتي جنطة 3 عندي. أنا ما عندي جنطة 3 كان أخذتها. بس وصل رقم 3. خلاص أي أنا السير جاء ثواني. أوف السيارة أوف السيارة. يلا جيبها جيبها. لا تعوفها ما حاجة. أقف. يلا يلا لا أحد يجي على ما يرجع خطير. كان أطوي أنا للحياة. أوه هذا سعود. لا نتي ضعيف هذا. أما أشوف موبايلي أو آيباد. يلا يلا سعود. يلا يلا يلا. Okay. عندنا مشكلة بالحياة. المشكلة من البداية لو مولين بس ما نقدر والله. شو يوصلنا بالطيارة؟ شو خذها ما عندك يا سيف؟ مو توني طف عند النت وتاخذ الخوذة وتطالع. وطالعكم. يلا عادي. بس نزلنا عند بيوت. ألوت شوي. لا السجاد نروح للحارة. شباب إذا تحسون لاعبين بال game أو بوتات قولولنا عادي. إحنا ما نلعب ببجي بس اليوم عماد يلعبها وفؤاد. يعني أول مرة. لا مو احنا صورنا بوبجي ويعني راداه مو قصة أي شيء بس. بس أنا شو اسمه ما كنت أعرف ألعب بس عماد جدي يعلمني هسه. طبعا هو بسد مو بس يعني أنا قلت له شلون شلون. نقف هنا، نقف هنا، اكو ناس يمكن. ليش ما نروح للمستشفى وبعدين نرجع؟ هاي هذا. خل هنا نلوت شوية. هو لا لا لا، جانا zone، جانا zone. جانا zone. لحق على الخريطة. عجل نمر من عند الحاويات. روح يلا. أنا نزلنا عند الكرفونتين. لا مو قصة مو جانا ال zone. هو أدري بس. بس يعني شوية خاف اكو ناس. تمام. يلا يلا بنزين. هاي خوذة سعود. والله level 1. لا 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 لا. ما جد يستعد. لا احتمال ممكن ما flare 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 ولد. I got supplies. يا ولد يعني مو كل واحد يلاقي flare يا ولد. حياك. لا تضرب. سعود انت مو اذا ضربته هنا راح امشي ما راح ينطيني. راح يعطينا سيارة. okay. سيارة مدرعة هنا اذا ضربت. بس احنا ما نريد نضرب هنا. يلا يلا يلا. ترى ما له ما عنده خوذة. ادري ادري. عنده خوذة واحد. هذا هو. بنزين او بنزين. او هاي SCAR. اللي رايد شي يقول. لا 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 لا. I need a scope. يدمج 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 ال zone. ولد تعالوا. اركض اركض اركض. انا دس الصورة على عماد. استعجل استعجل. لكن يمكن واحد هذاك. هناك واحد. اضربوه اضربوه ولد. راح فلت. شوفوا. يمكن كبر كبر. لا بعد رقم واحد حيل. يا ما ظل حتى نروح نضرب اللي فيها ما يصير. طب عدينا طب عدينا. ادري ادري مو قصة اي شي يا ولد. اوه عرفت. لا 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 ما نروح ليه. تعال نضرب اللي فيها. نضرب عرفت okay. هين هين قفين. سعود، اذا يمك فؤاد خله يفتح مايك كذا. والله ما اذكر اني. يابا. اي. هني. لا لا، هنا اكو ناس. ما حد يجي، ما حد يجي، بس خلينا. دير بالكم، يعني من حد. اعرف حرامي. من حد المو عادي، لا تخلوه يجي للفعل. bandage، احد شي يا ولد، تسمعوني؟ طلقته. لا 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 لا، okay. تعود من احد يجي تضربونه يا ولد. عوف ال flare لي يا ولد. شباب، رقم 4، رقم 4، رقم 3. بس لا يجي رقم 1، رقم 1 جاي. رقم 4. فجر السيارة برقم 1. هدا ليه؟ هدا لولو 3. طبعا هذا فاتت جلست شوية، قلنا لكم مرتين هذا أصواتنا متغيرة. تعال لو تولد، أنا ما أحب ال MK، ظلت بس ال MK إيه. طبعا. يلا يلا يلا، استعجل يا ولد. قال بس سعود، يلا يلا سعود. منو عنده طلقة AK وطلقة أخرى؟ أنا عندي، أنا بعد عندي بس 150 طلقة بس، بس كان استعجل ولد، خاف ذيك اقف اقف، شوف ذيك، خاف squad بيها. اما لا، واقفة واقفة. يلا ولد، يلا يلا. يلا بنزين، يلا، ولازم نوقف هنا، دورنا على البنزين تروح. Okay. لا لا، يلا. ملوت ملوت. من ما عنده اخوي ليفر واحد موجود. عندي بس واحد. ما لحقت فيها، ماكو بس. لما رقم 1 ناس يا ولد، خلينا ناخذ ذي السيارة ونروح نفزع على رقم 1. ولد، انا جايب السيارة أنا. يلا الحق. اوف اوف، ذيك. ما لحقنا له، لا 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 تروح، لا تروح. ما حاجة ما حاجة، خلينا نروح. او فزع، مات والله. خلينا نشوف، نحاول شلون. احنا ما نريد نتقرب عليه اذا هذا. خلينا نوقفها هنا، وقفوها هنا. يلا ولد، فزعتكم فزعتكم. يستاهل رقم 1 ولد. ممكن طلقة كي، بس طلقة كي. لا لا، راح يفوتون. من تلقون انفر قولوا لي، لان عندي بس SCAR و DP. امشي مع رقم 2. هذا انت جاي تضربني رقم 2. من جاي يضربني دوت؟ اشتر اشتر. وين؟ وينه بس قل لي. وين اشتر؟ هيا هيا. وش ولد تعال. بس تعالت. يلا ولد يلا. push push push. لا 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 لا. كفو كفو ولد. يلا عالج ولد. هذا بس عالج عماد. كفو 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 كفو. انا دمجت وما اتكلم الثاني، انا ضربت. ما يصير. يلا يلا. لا للوبي، رجعين للوبي، يلا يلا للوبي. كفو كفو للوبي، يلا للوبي، يلا تعبكم، يلا للوبي. ابو قلبي. انا اوف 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 اوف. قدرنا قدرنا. هيا هيا. هبر. لا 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 لا. لا يا ولد. مشكلة من كفو كفو كفو. أشكركم، مشاهدة ممتعة إن شاء الله. إن شاء الله شباب، يعني ما المركز الثاني. تعطيهم ال ID اللي يريد مثلا يدز لنا دعوات من المتابعين. يلا ما حاجة هسه لعبنا ال game هذا، يعني شباب رأيت انه جاي نلعب مدري كم game مستودع. راح ننزلكم المقطع الجاي مستودع ان شاء الله. يعني زين شباب لعبنا، شفتوا مثل ما شفتوا ان النوب نقوي لعبنا، ما شاء الله لواعب جونا ومو قصة اثنين واثنين هم، فنلوتوا دروب مو قصة اي شي. بعد تريد سعود؟ سعود تريد؟ الو. اشكركم يعني شباب ما قصرتوا. يلا باي، مع السلامة يا شباب.